تذكر وقتها آخر كلمة قلتها، وما عدت شفتها وهلا شفتها. كيفك انت ولا انت؟ تذكر آخر سهرة سهرتها عنك، تذكر كان في وحدة مضايقة منك، هيدي أمي تعتلي همي منك انت ولا انت. كيفك هلا عم بيقولوا صار عندك ولاد، أنا والله كنت مفكرتك برا البلاد. كيفك هلا عم بيقولوا صار عندك ولاد، أنا والله كنت مفكرتك برا البلاد. شو بدي بالبلاد، الله يخلي الولاد. كيفك انت ولا انت؟ بيطلع عبالي ارجع انا وياك، انت حلالي. ارجع انا وياك، بيطلع عبالي ارجع انا وياك، انت حلالي. ارجع انا. بس بدي اقول اسمي جوي فياض، اوليفر معلوف على ال violin. يا ريت عنا وقت كتير، كنا اكيد غنينا لكم اكثر وانبسطنا فيكم وسمعناكم عم بتزقفوا معنا وتغنوا معنا. هيدي كانت اخر غنية، ونتمنى لكم، نتمنى كلنا نتخطى هالمرحلة الصعبة وكلنا سوا. Thank you so much, thank you احلى فوضى، اعطيتنا هيدي الفرصة انه ندق لكم ونغني لكم، نعطيكم قد ما فينا، يعني قد ما فينا عم نجرب نعطي شوية فرح كرمال كلنا نكون عم نتخطى هيدي المرحلة. Thank you so much, merci كثير، ميرسي كثير، merci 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 لكم، ميرسي على كل شيء عم تعملوه. Thank you, merci كثير.